قوم نحرقوا له هاي يدهنا كده ها يدهنا كده يدهنا كده سلداس اخون يدهنا كده سلام ቤተሰብ ከመን ያኻትኩም ደህና ዲኹም ያው ለማዓንት ድማ ብፍሊ ዝበለ ብፕራንክ ኢና መጽናን ሄና ሓንቲ መሳርሕትና ለማዓንት መጀመሪያ ግዜ ኢና ክንራኸብ እና ቆጽርና ያን ሄና ኣብዝ ቦታ እዚ ንዒልና ያን ሄና ሕጂ ድማ መጽና ፕራንክ ኢና ክንገብራ ያው ፕራንኪ ድሓርክ ትሪእዎም ምሳና ኮይንኩም ማለት እዩ ዞም ፕራንክ ዝገብሩ ኣስዋት ግን ኣብዝ ንሄው አይዋ ኣብዚ ንሄው እዚኦም እዮም ፕራንክ ክገብሩዋ ከመይ ዝግጁ ዲኹም አረ ብሮ ፍራንክ አህይወቴ ፍራንክ ገሬ ፈልጥ ተገረውን ይፈልጥ ግን ሲ እንዴ ይዋጸ ዝራው ከነሪያ እሺ እሺ ማይክኒን ይተላል ሰፍ ሲጀመርኮ ምስአት ከይዝ መጽሰብ ልምዝል ባይዘው ለማ አንተ ham ትሪና ኣለኹም ንስ ዮሲ ኮይና ፍራንክ ክንገብር ኢልና ንሕና ልፈልጥ ኣምር የነበርና ይዛቆል ዓለ አይን ፈልጣይ እስኪ ክንምኩራው ክንደ ግዜ ዳ ወርቅና ሃንግን ግበር በቃ ቤቲ ሪኦም መትኾን እዮም መዛዕቴና ተቪዲዮና ክንደ ግዜ ዳ ሃንግን ግበር ሎም አንተ ሃንግ ክንፍጽኒና ያው ቀንዓና ኢልኾን ኢለ ተስፋ ልገብር የሲ ብራዘር ዋ አና ተአማመነ ቆዕኒ እዮም እስኮ ናቱ ማለት ሲ ንዛ ወርቅ ከሕነ ክፈዲ እዩ ኮም ዝገብር ዘሎ ናተይ እኮ አጋጣሚ ሃንግ ገውኒ ፈልጠዋ ግን ባይዘው ይዛወርቅ ክንደሞ ንሕና ሃንግ ክንገብር ኢና ዛወርቅ ሰማኩም ለኸ بزغن يمشاجكم هذا تمصلنا ያው ካሜራና ገለ حبابينا ገለ ክንጽንሕና ማለት እዩ ባይዘው ካሜራና ምሕባ ብጣዕሚ ዘቸግርና رحق بينا ገለ ኢና ክንሓባ ካኡ ሓቢና ገለ ክንጽንሕና ካኡ መጽና ፕራንክ ክንገባይና ምሳና ኮይንኩም ተኸታተሉ ላይክ ሰብስክራይብ ምግባርኩም ከይትርስዑ ፒስ ቺርስ ብሮ ስራያ ዓውት ይረኸብ እንትን ከገባን خطوه كنت دراما ነገር ግን ሰራሕከት ማረ زمان ساعات اتني رسي كم زنايتي تقلت هاي نوعي قال كون قاعد فيا بالممد بزح ابا من تعرف كنيركي از من نفس اللي مدعكم قدل ولا سايلاتي سويت كات مخا قلت اميوا هو كم بالممد قلت لهم سلازي نرن قاعد فيها حد بدم بقرا خلا ما مدك شيء بدم بزاد زما جمعهم كسوا من قال اخواك اكل عندي هنا اخو لهم انا ترى كنا نقبر نقرط يخنا كيتلمن بتكس هو هاي كتلمن كما بدم سلازي نمصو ግን ትሬኒንግ ንገብር ንእሽተን ሞ ተፋለጥ ይምስውን ካል ማዓት በደም ብገር ክሳራ እንትን አንደ ተቆይን خي خدكሽ እሺ ሰላም bro salam salam azal harap ini tahu salam salam konje akha يعني كفل نعم لما دحرال سجلني ده ما نوزل نوزل قرون لشي سجلني ده هتشبني اودي من عند دحرالنا تادات باراتتي adega kafari sini normal كمان يا اخي كونجي خابونا سجلني ده adega normal انتم ما يحزك كلام مش سجلني ده اي حزاك اتمن حزك ايه ወይ حزن دي فتنا الله من حزن normal يا اخي ست خدمات كيف لو ده دحرالنا ما كفبلنا نورمال كفبلنا دقيقة نورمال لا على الكلمة دقيقة لا على التحت ايش تلعب نورمال دقيقة دقيقة تلعب مشي صاحب اللي سلك دقيقة نخطاو تاخ هندي تباراتت كونجان يا اخي كنجنا حزان دي تباراتت زلا ترى كنت في حبوتاني كيف كنت تخلي تداخنكي
تغني لك فعلا لا مش هذا أكثر حاجة تسلك كتحفل تسلك هاي كتحفل كمان هذا تسلك جاك جورا مسلكها قرنبة 45 على 6 8 كيف نخاف يا سيدي يسرح يتأجر أتتابع زي يسرح تقول دكاك يا زلا يو يسرح يو سخب الكتمة خنقص احنا عرفنا وي سرنا البيت نورمالي كوس ما سرنا شيء سير الفوتو كوك يتهدى هون تايك لندن عند عين تفوتي لنا قونجي يا أخي يكون شيء تهدى عم تبكاو لك نورمالي أنت نورمالي تهانك تكاوتي سدادني نورمالي يو أتي سمعي تهدى عمل كي حسر خي هم سرات أي تمادام مدبا هذا أما يتمادام مدبا تموتشكليت متوك تحن زرا حزر لها رسل ودها تموتشكليت متوك بقى أو عاوزة سير خنقرني من عاولي يسلنا إيش تموتشكليت متوك من عايد لا استفيد نقرن وي أرسل النخلة وتعرفوا ميزي نقرن تموتشكليت متوك هاي قدوش كأي هلا واي أتتأيات براتت واي أتتأيات براتنا وهي بدي بجاعتي لك مالك أيوة عايشي لك خلص له تطول شي خلص ساعات خير يا أخي خبالة أو مزين هذا كده أنا حدا في ساعتنا أنا سيلا أكيد كي خاطر يخرب على خطة سبيل فاهم استنى شوفي أنا رأيت كأكيد خير شوفي عفوا اليوم أنا من تلقي من المسألة عمري اللي أنا استنى خطين حتى على هذا زينتين هاي عنده زينتين زي شفت أخت حضرتك تقول لي تدلي إذا اللي بقى في قصة بيخي اللي لقيت فهمي بسلام خارج الله زي مثل زينتين هي وقت كتدل دي هاي تدل وفيها بعلق قصة بلا تركنا كنا قريت الخازي أشيل خط تتاك أي بعلق في حالي كم زين اللي سلك خازي بس ردها سلك خازي مجمع رمي حالي سلك خازي زينتين فقلني تدل دي هاي تدل هي كاكوت نتي أتي تمام زينتين سمعي تمام ولا تعبي شوية لا زينتين هيوتك ولا زي إذا ما تخمي غير كذا زينات خاص كمي غير كذا هتقدر لحسك وي كايدا انتهى كلا تحزن ما تسوال كيتي الخي أنا اللي متن تعمري ولك ما بيقول كلهم لا يفوت من ساي اللي خم لا قدر تمام تمام كتناس لا علي أو عاوز له أشيل كيفك ولا هو يسلك أمشي أو كده في الخي بأنه على خيسان لا شست نعوض صيف جزء وتايا نعي في الكلام تسلك خلا مسر فما لسه أقعد تقدر ده تقدر أجبر في لك تتقبل أقعد تقدر لا شيء شاوي بي بكرة هاي بي هاي تقبل سؤالي تقبل انت ايش انت وأعطيه رفاقة أعطيه رفاقة أعطيه بلي خليني خلي خلي الجبهة هندسة شلك بعد من ميل انا خليه أعطيه حدا يا شكرني انا بقولك لي أو زمنا من كذا لي انا يقولي سامي انا اللي بديها حتى الخايف سامي لك سامي لا شيء بس انا أتيت براتة أنت نمت المدور تاني أتيت براتة تأتي الخير سؤال بليت أنا مقارن مسنين أو هو ده تجمر بقى هات خنوز هو باخا بقى أتخنوز يبلك لهم نعم أخي ما يفكر كلاو أتقولي لون كنت رجع كفي عن تحضر تخين غي مش ما ذكرت راح وترى لي غي من من قريت ولي أي تسعين تعمل غي تعمل هو ده باخا تعمل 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 سؤال صح أتي حرة أتي أنا وجبت حاجة أتي من دخل أقعد من دخل كتاب تلاقي تاسي سؤال أوجه لا راح سؤال في تسعة كلاوي أوجه لا راح
agak 13 من يخاف agak 13 من يخاف أزمن كاد حلك كيف يا يا مدان يدحنا كدي سو سؤال دقوم من الحرق ويلو الغاين يدحنا كدي ها يدحنا كدي يدحنا كدي بلدا سأخون يدحنا كدي سو سؤال أخون هذا فيدو ميكي خالي سو خي مصري خالي سو خي مصري فيدو يدحنا كدي سو يدحنا كدي لول تقرب هاي تقرب عنك لول تقرب هاي تقرب أي تسمع مني أي تسمع مني أي تسمع مني تسمع مني أي تسمع مني ها نعم نعم من حنتها نعم طيب أم طيب نعجور الله أم طيب نعجور كذا من حنتم طيب نعم طيب قط أجور الله نعم سؤال ده طريقة غير أخونا وي atau tanan gue atas maiki lima rem أبي أتيك لا تحزني كذبت لي atas magnet ya نيا ini atas kau روان عندنا لفت فكين ولا ما عنده واي مش ما يقدرش اين غلام نورمال أين مريم حبيبتي ايوه عايزك فرح نركب عايزك ده رايك دلوقتي درع طرح مسعم يمكن يا معلم عن استراليا سكه ساعته اي زرا جنسي حبيبتي وي كنت اجري بس حسيت ولا خمس جوار كاك او او ده اتنكو انا ده سوشيال ميديا مارين انا سجيني يا رب يوتيوب قريت ري انا ذات فولد عندي لبس بس كنت تراتير عنك وين هو دقمه هذا وانا عين كاميرا عين كاميرا عندي اتيتا مصلحه هاي انت كاميرا مارين بدي نورمال هادي انا فرحان معك فرحان نرجي اوريكم مره كاوي كيف حاسين هو خزيت لي باي واي يفرح ديالك انا سي اي تفرح عندي خجل افرحان كجندي فرحان اشتاي تسمعك زارش شي حسرنك تصلح جنسي مره تفلتي انا عايز
لزي سيتفلت يا مو يلك ويس خلي على فكر من كروان كرأيكم ينزئين بغيت كعلة نعم هندسة عملتهم اسخاتكم لا حكم بس لشان أغلل ما تسريا وحفتها قولي بل خلينا أولادك تعجركم ما عندهم طاروا يعني شان أعرف أيوة زرا قند السبب ناتيو أنا إنا جيريم عنديش أجد أنت أيوة مالتي بس هاجم قلت لك الكحسمي هتمثل أنا بس مسكري قبل نيرة مالك أهم زات سيدين ودي سمارة هي يقر لا أنا أتابل أتاقل راح ليكم فيديو نخلو وحكي هو هاي تردين دي زقرم ياو بيتسب قال عينت فرانكي تغيرني يتخيدني برك أو متقعت إزبالي نهي اللي سموان لهم حين يكفديت ولا خنصبئنا ترى أغلى لبليو يا ترى ولكم هي مسني ولا بدي زيادة يجي تاكل سخنة حفا بلا تعبيراتنا خالي تحسيا ما يودك الكلي بايزو لما أنت سي أنت نقرأ مثل خان تحبي سير همزي فرانك نقبرينا هانج نقبرا منا من سلخان تعمي تحبي سير سلام تايسي ورك أبو زحق هانج ذكرى تمو كيرا منا ملا كنا كزيرا أنا هانج قبري سو فاميلي لنا يوسي فاميلي خونكم ያው ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ናገርኩም አትዋዑ ብጣዕሚ ጎዝ ወጣትዩ ብዙሓት መርአያ ልኾን ሓውና ኢና ኣትዋዑና ደቂ ዓበይቲ ያው መልእኽቲ ለኩም ሕልፉ ከይስልችዮም ፋሚልኻ ኣይ ኣነ እኳ ዝብለ ብእውነት ኣጋጣሚ ትኽእል ኢኻ ተሂልካ ክትፅዎ ወይ ከዓ ክትዕደም ከለኻ ብሰብ መቸም ያስክፈካ እንዲ ከምዚ ዓይነት ሰሪሐ ይፈልጥ ብእውነት ኣብዚ ዙርያ ሃንጊ ገለ ብዙሕ ሰሪሐ ይፈልጥ ንመጀመርያ እዋኒ ሓቅተ ነገር ተለዋ ንመጀመርያ እዋኒ ግንሲ ብጣዕሚ ፈቲናት ንኻ ሪኢኹም ኢኹም ፈቲናት እንዲያ ልምዳም ዘይብለይስ ካብቲ ቪድዮ ሪኢኹም ትኾነ እሺ عندنا حينهم تدعيا تطبيهم لا كذا تفرحنا بحزب أكاوى بتلين عقا أنا وندم مكة تايدو وقلنا خلهم ها نمن ترص عن هجمة أنا بكا زخي أنا من قلنا خلهم زقرن فرانك نقول منا وي أنا كده نساون كايتر الله هو يشد حتى وانا أكثر سنديب كل اللي زبالة يقول رأيه بزخون حواتي أو زقرن فرانك ريرو فاتيهم هم تكونوا تصفان قبر ياو حسب رأيتهم كومنت صحافنا نا يمتشكم لايك شير سبسكرايب نقولكم كويس رسعوا سيا